السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي أبطال مسعيدة، أبطال تالتة إعدادي، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنبدأ حل في المحافظات بتاعتنا، ومعانا أول محافظة محافظة القاهرة، صفحة 34 في كتاب الامتحانات من ملخص الامتحان. أول حاجة بنقول سؤال الخريطة بيقول لنا رقم 1 دائرة عرض رئيسية اللي بتعدي عندنا في جنوب أفريقيا، ده مدار الجدي. رقم 2 جبال، رقم 2 هنا في الجنوب جبال درا كنز بيرج. اقليم مناخي اللي بيعدي في وسط قارة افريقيا عند دائرة الاستواء، يبقى الاستوائي وشبه الاستوائي. رقم 4 السلالة اللي في شمال افريقيا اللي هو احنا السلالة القوقازية اللي بينتمي اليها معظم سكان العرب. صوب ما تحته خط وقعد كتابة العبارة من قارات العالم الجديد اللي في نصف الكرة الأرضية الشرقي. يبقى عايز قارة عالم جديد وكمان في نص الشرق، يعني على ايدنا اليمين. محدش يقول لي آسيا، لأن آسيا من قارات العالم القديم، يبقى اللي تحتيها هي أستراليا. أكبر بحر مغلق بحر قزوين. يظهر مناخ إيه في كل القارات اللي فيها سكان؟ يبقى إقليم البحر المتوسط. يوجد في قارة آسيا أكبر دولتين من حيث السكان هما الصين والهند. بما تفسر ضيق السهول الساحلية في أمريكا الجنوبية، نقول بسبب اقتراب جبال الإنديز من ساحل المحيط الهادي. 2 ارتفاع نسبة المتعلمين في مصر إلى 65% من السكان بسبب زيادة الاهتمام بالتعليم في مراحله المختلفة. 2 جهود الدولة في مجالات محو الأمية وتحقيق مبدأ تكافؤ الفرص. رقم 3 أهمية هضبة البحيرات الاستوائية، هنقول لأنه تنبع منهما روافد نهر النيل. 4 امتداد معظم الأقاليم المناخية في آسيا ليه؟ بسبب مساحتها الكبيرة وامتدادها في عدد كبير من دوائر العرض. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. تقع هضبة لبرادور في شمال شرق لبرادور، موجودة عندنا أمريكا الشمالية. أشجار الغابات المخروطية الصنوبر. ينتمي معظم سكان دول شمال أوروبا طبعا المجموعة النوردية الشمالية. تؤثر الغابات الموسمية سلبا على توزيع السكان، دي عندنا في الشمال بتاع أستراليا بيقل السكان، قلنا بسبب أو وجود الغابات الموسمية. حدد الأثر الناتج عن وجود المدن الكبرى والموارد الاقتصادية الضخمة بالساحل الشمالي الشرقي للولايات المتحدة أدى إلى تركز السكان في الساحل الشرقي للولايات المتحدة. 2 تساوي عدد المواليد مع عدد الوفيات في قارة أوروبا أدى إلى أن أصبح معدل الزيادة الطبيعية 0، وبالتالي ثبات عدد السكان. قارن بين نهر الفولجا ونهر السند من حيث القارة التي يقع فيها والمصب الذي يصب فيه. أول حاجة نهر الفولجا بيقع في أوروبا وبيصب في بحر قزوين، ونهر السند بيقع في آسيا وبيصب في المحيط الهندي اللي هو عن المباشر بتاعه يبقى البحر العربي اللي هو متصل بالمحيط الهندي. ثانيا التاريخ، اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة مع التصويب. هزم السلطان العثماني سليم الأول الصفويين في معركة مرجدابك. غلط، هنشيل مرجدابك ونعملها جلديران. 2 حققت الحملة الفرنسية على مصر أهدافها العسكرية. غلط، لأنها لم تحقق الأهداف اللي جات عشانها. لم تحقق المحاكم المختلطة الأهداف التي أنشئت من أجلها. دي صح، لأنها أنشئت للحد من مساوئ المحاكم القنصلية وطبعا ما قدرتش تعمل ده. اتجه الخديوي إسماعيل إلى التوسع في إنشاء مصانع السكر في الوجه القبلي. صح. ماذا يحدث إذا لم تخضع مصر للحكم العثماني طول 4 قرون؟ هنقول لم تتحول مصر إلى ولاية معزولة عن المؤثرات الحضارية الحديثة بالذات في أوروبا. 2 لم تتدهور الحياة الفكرية والثقافية والاقتصادية في مصر. رقم 2 لو لم يستغل مصطفى كامل حادثة دونشواي، هنقول لم يستقيل اللورد كرومر من منصبه. 3
لو لم توقع مصر معاهدة 1936 مع بريطانيا. المكان هنقول لاستمر التواجد العسكري البريطاني في كل الأراضي المصرية أو في كل مصر. تنضم مصر إلى عصبة الأمم، ولم يتم إلغاء الامتيازات الأجنبية، ولم يعود الجيش المصري للسودان، ولم تتحول العلاقة بين مصر وبريطانيا إلى تحالف. أكمل الجدول التالي ثم انقله كاملا في كراسة إجابتك. عايز مقارنة ما بين معركة إمبابة وكفر الدوار. معركة إمبابة كانت بين المماليك والفرنسيين، أما كفر الدوار المصريين ضد الإنجليز. النتائج هو عايز نتيجة واحدة. معركة إمبابة هزيمة المماليك، وممكن نقول فرار مراد بك إلى الصعيد وإبراهيم والوالي العثماني إلى الشام. أما نتائج كفر الدوار تصدي العرابيين لهجمات الإنجليز وانسحاب القوات الإنجليزية إلى الإسكندرية وتحركت إلى قناة السويس. تقييمك لقادة كل معركة. أول حاجة إمبابة هنقول موقف متخاذل، لأن مراد بك فر إلى الصعيد وإبراهيم بك والوالي العثماني إلى الشام وتركوا البلاد دون حماية. أما معركة كفر الدوار موقف مشرف يدل على شجاعة أحمد عرابي في الدفاع عن مصر ضد الاحتلال. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. حاكم جنوب الشام الذي تحالف مع علي بك الكبير كان ظاهر العمر. شرع نابليون في تحصين مدينة القاهرة كان بعد ثورة القاهرة الأولى، دي من نتائجها. دعا محمد فريد إلى إنشاء إيه؟ طبعا محمد فريد دعا إلى إنشاء نقابات العمال. ترتب على استقالة سعد زغلول تأليف وزارة جديدة. اللي جه بعد سعد زغلول وقبل المطالب كان زيور باشا. استنتج العلاقة بين الحملة الفرنسية على مصر والتاريخ المصري القديم. هنقول حيث كان من نتائج الحملة اكتشاف حجر رشيد عام 1799 والذي ساعد على التعرف على التاريخ المصري القديم. 2. العلاقة ما بين السلطان العثماني وفشل الثورة. هنقول حيث أدى إصدار السلطان العثماني منشور بعصيان عرابي إلى إضعاف الروح المعنوية للمقاتلين المصريين، مما كان سببا في هزيمتهم في معركة التل الكبير وفشل الثورة العرابية. محمد علي باشا إلى بناء الدولة الحديثة للخروج بها من العزلة. في ضوء العبارة أجب: وضح دور الزعامة الشعبية في تولية محمد علي حكم مصر. حيث اجتمع زعماء الشعب من العلماء والطوائف في دار المحكمة في 13 مايو 1805 وقرروا عزل خورشيد باشا الوالي العثماني وتعيين محمد علي واليا على مصر، بعد أن أخذوا عليه العهود والمواثيق بأن يحكم بالعدل وألا يبرم أمرا إلا بمشورته. بما تفسر ازدهار التجارة في عهد محمد علي. هنقول بسبب ازدهار الزراعة والصناعة والاستقرار الداخلي للبلاد. رقم 3 دلل تاريخيا على ارتفاع مكانة مصر دوليا بسبب حرب اليونان. الدليل على كده هنقول حيث تفاوضت الدول الأوروبية مع محمد علي مباشرة لإنهاء الحرب دون الرجوع للسلطان العثماني. شوف علامة الآي اللي هتطلع لكم على الشريط بتاع الفيديو دلوقتي. امتحان محافظة القاهرة بتاع كتاب الامتحان السنة اللي قبلها، يعني كان امتحان سنة 2022 لو حابين تشوفوه.